Salut mes chers élèves, j'espère ان شاء الله تكونوا على خير، تكونوا في احسن الاحوال. مرحبا بكم في فيديو جديد. Alors تحت الطلب ديال بزاف ديال التلاميذ، استاذه، العطلة الاخرى اللي عندنا بغينا فيها programme، بغينا نستغلوها le maximum possible وبغينا نديرو فيها واحد البرنامج باش comme ça نستغلوها. راه عندنا des contrôles من مورا العطلة وكذلك عندنا الامتحان الجهوي وخصنا نبداو ليه ال préparation من دابا. Alors سمعوني مزيان، تقريبا الامتحان الجهوي بقات لكم ليه شهر ونقدروا نقولوا شهر و20 يوم تقريبا، شهر و20 يوم تقريبا اللي بقات ليه. Alors غادي تحاولوا ما امكن انكم تستغلوا هذا شهر ماي مزيان باش comme ça ان شاء الله تضمنوا انكم يعني ملي غادي يوصل شهر 6 تلقى راسك au moins حيدتي عليك واحد 70% ديال المراجعة ولا حتى 80% ديال المراجعه. Très bien. Alors اليوم ان شاء الله غادي نشوف معاك ال programme باش comme ça تخدم وانت منظم. النظام هو اول حاجه، العشوائية غادي غير تخربق لك عقلك et tout. ملي كتكون خدام بواحد ال programme وغادي بيه كتعرف راسك فين غادي وكتعرف رجلك فين كتحطهم. C'est bon, très bien. ولكن قبل، الا كنتي باقي ما دخلتيش le groupe واتساب، شنو كتسنى؟ بالنسبة للتلاميذ ديال ثالثة اعدادي راه ديما كنحط لكم le lien في la description، وكذلك في اول تعليق مثبت راه كتلقى le lien في la description ديال هاد le groupe. Le groupe راه كنحط لكم فيه des fichiers، كنحط لكم فيه هاد ال programme نيت ديال المراجعه، غادي نحطو لكم تما sous forme ديال PDF، الا بغيتي ت imprimer تطبعو يبقى عندك. وكذلك كنحط لكم فيه les contrôles، les examens régionaux ان شاء الله، يعني بزاف ديال الحوايج اللي غادي يفيدوكم. Le lien كيف ما قلت لكم غادي نحطو لكم في الوصف. Alors très bien, donc نبداو. اول حاجة غادي نديرها معاك هي البرنامج ديال المواد الاسبوعي المفصل، بمعنى le tableau هذا اللي قدامنا دابا راه هو programme ديال les cours ولا ديال plutôt ديال المواد، يعني en détail مفصل. C'est-à-dire عندك الاثنين مثلا غادي تخدم فيه الفرنسية والعربية والرياضيات وال physique والتربية الاسلامية والفرنسيه. هادشي ما يخلعكش، ياك؟ ما يخلعكش، راه عندك النهار كامل، وخصك تعرف ان هاد العطلة راه ماشي ديال الراحه، هاد العطلة راه ديال الخدمه، عطله خاصة باش انك ت préparer وتخدم. Oui غادي ترتاح فيها، ولكن en même temps خاصك ضروري تخدم فيها مزيان وتستغل فيها الوقت مزيان، حيتاش من مورا العطلة غادي يكون عندكم حصص، تبقاو تمشيو للمؤسسه، donc راه نص ديال النهار ولا النهار كامل تقريبا راه كيمشي لكم كامل في المؤسسه. صافي مزيان. Le tableau اللي عطيتكم دابا راهو قابل للتعديل، يعني selon les besoins ديالك. مثلا انا شفت راسي متقدم في العربية راه غادي نقص ليها السوايع ديالها، شفت راسي متعطل في ال maths غادي نزيد ليها السوايع ديالها ونديرها بلاصة مادة وحده اخرى، هكا وهي غاده. Par exemple مثلا الاثنين من 9 حتى ل10:30 ندير الفرنسية وندير pause ديال ربع ساعة ونعاود تاني نهز تاني الكتوبه ديالي من 10:45 حتى ل 12:15 نهز تاني فيها العربيه. ال maths نمشي تاني ندير واحد ال pause ونجي دابا لل maths. ال maths غادي نبدا مثلا مع 1:15 حتى ل2:45، ياك؟ ونمشي ندير تاني واحد ال pause ونبقى غادي هكا مع النهار، ياك؟ ثلاث. شوفوا هاد الطابلو بعدا اللي عطيتكم راه كيحترم المعاملات ديال المواد اللي غادي نشوفهم معكم من بعد. المعاملات ديال المواد راه مهمين بزاف، صافي؟ غادي نشوفهم ان شاء الله معكم من بعد. C'est bon، هكا هكا وهي غاديه، صافي. يعني انت ولا انت راكم غادي تخدموا هاد ال programme، غتصاوب ال programme ديالك، يعني هذا ماشي fixe، صافي. شوفوا ال programmeات كنصاوبوهم على حسب les besoins والاحتياجات ديالنا. مثلا انت غادي تاخذ غير هاد le cadre، تقدر تخدم بهذا النيت، ولكن l'essentiel هو انك تخدم بنفس هذا الكادر، ترسم جدول ودير فيه من 9 لهكايا، من قدا وقدا حتى قدا وقدا، ياك؟ هكا وهي غاده حتى كتسالي، ياك؟ تراسي الطابلو وكتجلس وتكتب les matières ولا المواد اللي عندك في الامتحان الجهوي كاملين، كتستفهم على جنب، صافي، وكتبدا تخدم. كتبدا هاد المواد، هاد المادة انا متقدم فيها الفرنسيه، باقي عندي فيها خصني نخدم مثلا par exemple خصني نزيد فيها مثلا les exercices في les cours ديال la langue، ها هي غادي نزيدها وعاود نخدمها ثاني جوج المرات في النهار. العربية راني متقدم فيها، يعني ما لقيتش فيها مشكل، غادي ندير ليها غير شوية في النهار، صافي. ال maths كنحس براسي باقي خاصني فيه الخدمه، غادي نزيدو في النهار. C'est bon، هكا وهي غاده. بالنسبة للحد، الحد غادي تخليوه للمراجعات الشاملة فقط، صافي؟ غتخليه المراجعات الشاملة فقط باش ان شاء الله داك الحد الا عندك الفرض، شي فرض في داك السيمانه، يعني فرض في الاثنين ولا في الثلاث ولا كتستغل داك الحد، صافي؟ مزيان، très bien. Donc اجي دابا نفهم لك المسالة ديال المعاملات. شحال من واحد ما عارفاش. انت ولا انت كتلميذه ولا تلميذ ديال الثالثة اعدادي مقبل على الامتحان الجهوي، ياك؟ Donc ملي كنقول لك الامتحان الجهوي بمعنى عندنا مواد، عندنا سبعة ديال المواد، عندنا اللغة الفرنسية والعربية وال maths وال physique وال SVT والاسلاميات والاجتماعيات، ياك؟ مزيانه. هادو هما الدروس اللي كاينين عندنا ان شاء الله في الامتحان الجهوي. سمعني مزيان، عندك اللغة الفرنسيه، شوفوا هاد الثلاثه، هاد الثلاثي. ثلاثي ديال المعامل 3. ملي كنسمع المعامل بمعنى انه النقطة ديال الفرنسية كتضرب ليا في 3، ياك؟ العربية كتضرب ليا في 3، ال maths كتضرب ليا في 3، يعني باش ما كان المعامل طالع ديال المادة باش ما النقطة كتزاد كتكثر، ياك؟ المعاملات الثانية ديال ال physique ولا SVT واسلاميات واجتماعيات معامل ديالهم واحد، يعني مثلا جبتي في ال physique 15 غتبقى لك 15، جبتي مثلا في ال SVT مثلا 14 غتبقى لك 14، جبتي في الاسلاميات مثلا واحد 19 غتبقى لك 19، اجتماعيات هكا وهي غادا. التربية ولا plutôt اللغة الفرنسيه، مثلا نقولوا مثلا جبتي فيها par exemple جبتي فيها غير 14، ياك؟ ايوا هاد 14 غادي نضربوها في 3، شحال غتعطينا؟ غتعطينا 42 نقطه، ياك؟ 42 نقطة. يعني شوف اش جاب المعامل واحد المعامل ثلاثة، بمعنى هاد المواد، هاد الثلاثة مواد قوية بزاف، يعني النقطة باش ما جبت اكثر باش ما كتضوبل ليا النقطة على ثلاثة المرات. واش فهمتوا شنو بغيت نقول لكم؟ تتضاعف ليا النقطة في ثلاثة المرات، صافي؟ Très bien. Donc هادشي شنو كيعني؟ كيعني انني خصني نعطي اهمية ووقت اكثر لهاد ثلاثة المواد، اللغة الفرنسية والرياضيات واللغة العربيه، صافي؟ Très bien. دابا اجي شوف معايا ال programme المفصل ديال النهار. مثلا غادي تنوض مثلا par exemple مع 8:45. Oui، راه العطلة غادي تبقى تبغي تنعس هكايا، تنعس مزيان وكذا. راه دايرة لكم programme كيبدا مع 8:45 وكيسالي مع 8 د الليل. راه 8 من مورا 8 د الليل راه تقدر ديك الساعة تمشي تكونيكتا، تمشي تجلس مع عائلتك، تمشي دير اللي يعجبك، صافي؟ يعني غترتاح فيها وتشبع نعاس مزيان، صافي؟ مثلا تبدا مع 8:45، غادي ينوض الانسان يصلي par exemple، يفطر ويبدا مع 9، ياك؟ 9، صافي. من 9 حتى ل10:30 غدير فيها مادة اساسيه، يا اما الفرنسية ولا العربية ولا الرياضيات، هادو ثلاثة المواد اللي قلنا المعامل ديالهم 3. من 10:30 حتى ل10:45 غادي دير فيها واحد ال pause، ياك؟ تمشي سير تمشى، سير ضرب لك دويره، سير كل شي fruit، سير حل الشرجم يضرب فيك شوية الهواء، صافي؟ من 10:45 حتى ل 12:15 عندك ثاني مادة اساسية ثانيه، صافي؟ يعني مثلا الفرنسية ولا العربية ولا الرياضيات، مادة اساسيه. ملي كتسمع مادة اساسية يعني فرنسية ولا العربية ولا ال maths، صافي؟ من 12:15 حتى ل 1:15 عندك غتمشي تتغدى فيها وتصلي فيها الظهر par exemple. اجي ليا دابا مثلا من 1:15 حتى ل2:45 غدير فيها مادة ديال العلميه، يعني physique ولا هذا ولا ال SVT. ثاني عندك من موراها تمشي تصلي عصر ودير واحد ال pause صغير، ياك؟ تاني مثلا من عندك من 3 حتى ل4:30 سير خدم على des exercices في المواد الاساسيه، ياك؟ ولا سير جرب شوف شي امتحان جهوي. عندك من 4:30 حتى ل4:45 عندك واحد ربع ساعه، سير استريح فيها ولا سير ضرب فيها دويره، هكا وهي غادا. هما ال programme راه عندكم كامل ومتكامل، صافي؟ L'essentiel في الاخر ديال النهار خاصك ضروري تبقى عندك واحد ربع ساعة اللي تصاوب فيها to do list، ياك؟ تصاوب فيها la liste ديال les tâches اللي غادي دير الغد ليه، باش comme ça الغد ليه تبدا وانت عارف شنو غادي تراجع، شنو اللي خاصك تخدم، صافي؟ مزيان. هذا هو ال programme. حاول ما امكن انك تسكرينيه اولا دخل ال groupe باش تلقاه في sous forme ديال PDF الا بغيتي تامبريميه، صافي؟ Très bien. دابا غنعطيكم quelques conseils ولا نصائح باش comme ça الا بغيتي تراجع كتستافد مزيان من المراجعه. اول حاجه، وجد البلاصة ديال المراجعه. كنوجدوا بلاصة ديال المراجعه، ما كنراجعوش مثلا وسط المراحل اللي فيها الغادي والجاي، ما كنرجعش في شي بلاصة اللي فيها الضجيج، صافي؟ كنراجع في شي بلاصة اللي مقنته، اللي مسدوده، اللي حتى واحد ما غاديش يجي برزطني في ال préparation ويقطع ليا ال concentration والتركيز ديالي، ياك؟ مزيان. هذه الاولى. كنوجد مثلا الكتوبه ديالي، الكراسات ديالي والستيلوات ديالي كاملين، كنجلس مزيان وكون مرتاح، نحط حدايا واحد القرعة ديال الماء وكنجبد مثلا ما عندي مكانه او لا التليفون. الا ما خفت انه غادي يدي ليا الوقت نقدر نهزو نتكونيكتا فيه وكذا، غادي نانستالي فيه l'application ديال Pomodoro timer. راه كاين في Google Play اولا في ال App Store غادي تلقاه، ياك؟ ال Pomodoro، installer Pomodoro، راه هو كتضغط عليه كيعطيك 25 دقيقة تاع ال préparation، كيعطيك 5 دقائق ديال ال pause، ياك؟ وحاول تبقى تشونجي المواد وبعد على التليفون والحوايج اللي كيشتتوا لك الوقت ديالك، وحاول تنظم الوقت ديالك، صافي؟ وكما قلت لكم دير برنامج يومي. الخطوة الاولى هي انك دير programme. Une fois تسالي هذا الفيديو جبد ورقة وستيلو وقاد ال programme ديالك وبدا بالحاجة اللي صعيبه. داكشي علاش قلت لكم المواد الاساسية هما اللي باش كنبداو، الفرنسية وال maths والعربيه، صافي؟ ومرة مرة. ما تستاهنش بديك الوقيته ديال ال pause اللي قلت لك. حاول ما امكن انك تبقى دير les pauses. لخص الدروس ديالك، لخص الدروس ديالك، ثم لخص الدروس ديالك. راه واحد الخطا كديرو كاملين، انه كتقول لك صافي، راه تقول صافي راه راجعت المواد وكذا. راه ملي كيقرب الامتحان الجهوي خصك ضروري يكون عندك ملخص ديالك مصاوب راسك، باش كتفادى انك تبقى تقلب على الملخصات الواجدين اللي غتلقى بزاف ديال الحوايج اللي ما غاديش تلقاهم في داك les résumés، ماشي بحال اللي صاوبتيه بيدك. داكشي علاش ديما كنقول les élèves ديال العرض عندي وحتى التلاميذ الاخرين، كنقول لهم صاوبوا كتاب، شد الدفتر، عزلو، سميه دفتر ديال الجهوي. نبقى الدرس اللي راجعته نبقى ندير ليه ملخص فيه. ما غيجي فين نوصل ديك الساعات الاخر ديال شهر 5 حتى نلقى عندي الكتاب ولا الدفتر ديالي كامل مكمول. صافي، المهم نخليكم حتى تقراو هاد les conseils يعني en détail، راه نصائح جد جد مهمه. وكيف ما قلت لكم، ما تسمحوش في المسالة ديال النعاس، بقى تنعس مزيان، شبع نعاس واستراح في ديك الوقيته باش comme ça تهرس داك stress وداك العيا. حاول ما امكن انك تبقى تسميتو، بقى تستريح de temps en temps، كيبقى تستريح. صافي، très bien. donc voilà، هادشي اللي كان بالنسبة les conseils. اجي ليا دابا لاهم حاجة والخبر اللي كيتسناو بزاف ديال les élèves ديال الثالثة اعدادي. سمعني مزيان، هو انه سيتم ان شاء الله فتح باب ديال التسجيل في اقوى عرض للتلاميذ ديال الثالثة اعدادي. العرض راه كنديرو كل سنة في هاد الوقيته في العام. العرض غادي يكون فيه ان شاء الله شرح مبسط بالدارجه. سمعني مزيان، بالدارجه. بمعنى انا علاش كنخدم بالدارجه؟ tout simplement حيت التلاميذ كيلقاو مشكل في الفهم ديال الفرنسيه، والحمد لله لقيت بها نتيجة بزاف. يعني كاع les élèves الحمد لله اللي كيكونوا عندي كتلقاه déjà ما كيكونش كيفهم الفرنسيه، une fois كيتسجل كيبدا يفهم، كيبدا يحب الماده، كيبدا يحب اللغه. صافي، داكشي علاش، حيت tout simplement في les écoles اولا في المؤسسات راه interdit انك تشرح درس، كيف ما راكم عارفين، انت interdit ولا ممنوع انك تشرح مثلا اللغة باللغة الام. مثلا نشرح لك l'anglais بالدارجة ولا بالعربية راه ممنوع، خص ضروري تشرح باللغه. مثلا نشرح لك الفرنسية بالفرنسيه. ولكن داكشي علاش كيف ما قلت لكم، الشرح ان شاء الله غادي يكون بالدارجه، يعني جميع الدروس ديال اللغه، جميع الدروس ديال la lecture وكذلك la production écrite. غادي نخدموا بزاف ديال التمارين وبزاف ديال الامتحانات الجهويه. نعطيكم exemple، مثلا كل cours كيكونوا مع جوج ديال les séries d'exercices، جوج ديال السلاسل ديال التمارين، كل سلسلة كيكونوا فيها 10 ديال التمارين مع التصحيح ديالهم. صافي، غادي نعطيكم كذلك جمل جاهزه. الناس اللي كيلقاو مشكل في la production écrite، كيف ما déjà كندرت معكم في les lettres، في الرسائل، راه نفس الشيء غادي نديرو معكم ان شاء الله في la nouvelle. وبالنسبة les méthodes اللي كنت عطيتكم في الدورة الاولى، راه تبارك الله جاو عندي des élèves اللي جابوا 20، 20 sur 20 في الامتحان المحلي بدوك المنهجيات. صافي، غادي نصحوا ان شاء الله ازيد من 20 امتحان جهوي، يعني من جميع الجهات، ما غادي نخليو حتى شي جهه. الحصص كيكونوا عندنا جوج ديال الحصص في الاسبوع، جوج ديال الحصص. صافي، الحصص كيكونوا في des groupes في واتساب fermés، كنناقشوا الدرس، كنخدموا بزاف ديال التمارين et cetera. بالنسبة كذلك للدروس كيفاش كيكونوا؟ كيكون الدرس على شكل فيديو، كيكون الدرس على شكل PDF، وكيكون الدرس على شكل خطاطه باش comme ça تسهل عليك الفهم، وكيكونوا السلاسل ديال التمارين. وطبعا انا ما غاديش نبخل عليكم ب les conseils والنصائح ديال سميتو ديال بخصوص الامتحان الجهوي. زائد ان شاء الله راه ملي كيقرب الامتحان الجهوي راه كنديروا امتحانات تحت الضغط، بمعنى كنكونوا كل مثلا تلاميذ ديال العرض كندير لكم امتحان جهوي، يعني تجريبي، باش comme ça كتيستي راسك في التوقيت، واش راك غادي مزيان، واش الوقت غادي فيه مزيان، ياك ما عندك مشكل ديال l'organisation ديال le temps، واش كتسربي، واش كتعطل، باش comme ça كتدارك هذاك الخطا وما كديروش طبعا نهار الامتحان المحلي. زائد اشنو غادي يزيد، اشنو زدت لكم هذا العام comme bonus في العرض ديال الامتحان ولا ديال اجي توجد الامتحان الجهوي؟ غادي نعطيكم ان شاء الله كتاب ديال اجي توجد الجهوي اللي غادي يكونوا فيه بزاف ديال الامتحانات الجهوية مصححه. غادي نعطيكم كل درس غادي يكونوا فيه جوج ديال les séries d'exercices، كل سلسله كيف ما قلت لكم، كيف ما كتشوفوا، كيكون معاها 10 ديال التمارين مع التصحيح ديالهم ومع des conseils comme ça باش تضبط ليا مزيان هذاك الدرس. غادي نعطيكم كذلك مساعدي، هذاك كتاب عزيز على التلاميذ، مساعدي في la production écrite اللي حتى هو فيه الدارجة وفيه عبارات بالدارجة والترجمة ديالهم بالفرنسيه باش كيسهل عليك الحفظ ديالهم. وطبعا خطاطات، كل درس راه كيكون بالخطاطه ديالو. alors شنو كتسنى؟ حاولوا ما امكن انكم ما تضيعوش هذه الفرصه. ها هما الاراء ديال التلاميذ، وراه صعيب لانني نحط الاراء كاملين. ديال التلامذه. راه تبارك الله راه كاين اللي كيصيفط des audios، كاين اللي كيصيفط des messages. تبارك الله النقط راه الاغلبية ما كيهبطوش على 18 كاع في الامتحانات وكذلك في الفروض، اللهم بارك. حاول ما امكن الا كنتي intéressant بالعرض، حاول ما امكن انك تصيفط لي كلمة امتحان جهوي او لا جهوي في هذا الرقم، في هذه النمره، باش ان شاء الله تلتحق بنا le plus tôt possible، في اقرب وقت ممكن. C'est bon؟ Donc voilà، هادشي كان بالنسبة للفيديو ديال اليوم. J'espère ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد.